خاوتنا الاعزاء، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رانا هنا في اليكونت مع خونا حسين. خونا حسين واحد الحكايه. حكايات. سي شحال خطره يحرق، عطاوه في دراهم ريكيبيراوه. المهم نتوما كي تسمعوا هاد الحكايات دو منها العبره، ما تمدوش دراهمكم لاي واحد، ما نشجعوه على الحرقه، يعني كل واحد وحكايته. ريحوا معنا، تبعوا الفيديو حتى الاخر. يا حسين، السلام عليكم. عليكم السلام خويا تاتي. واش راك ça va؟ خويا، لاباس؟ ça va، الحمد لله. الحمد لله. انتم لاباس؟ خويا حسين، انت منينك؟ من سكيكدا. سكيكدا، تحياتنا ناس سكيكدا. كيفاش حتى وصلت لهنايا؟ كيفاش وصل اللغز، كما يقول لك اللغز محير محير. والله. والله العظيم ماشي سهلة باش وصلت خويا تاتي. كيقول لك ماشي سهله، بالك جازو حراقه وهذه حرقه شغل كاينه من زمان، mais كل واحد وكيفاش صارت له في الدنيا هذه، كل واحد وكيفاش باش وصل هنايا. c'est normal. انا باش جاتني ما جاتنيش باطل، والله ما جاتني باطل، خلصت باش جاتني. خلصت وزيد en plus، يعني كنقدر نقول لك راحوا لي سنوات، ماكشي راح لك شهر شهرين عام، راحوا لي 5 سنين 6، t'imagines. والله غير من 2018 خاوتي، من 2018، من 2018 اول حرقه ديالي شغل ديسيديت خططت، parce que فيها بعد خبيط وفيها بزاف سي صوالح. وشنو الحاجة اللي انا اللي بقيت بها خويا تاتي، شغل قلت بقيت هذاك الانسان العنيد، شغل ماشي ما كاين تضرب نزيد نعاود نقول لا لا، فهمتني كيفاش؟ voilà، 2018 2025 بس صدقت لي خويا تاتي. الحمد لله على كل حال. كيفاش حتى صدقت لك؟ حكاية من قبلها هذه، قبلها شغل عندي قبل ما نوصل ال partie هذا، شغل كي نحكي لك ستنخلع، والله ماشي بالساهل ثاني. احكي يا حسين، احكي. نحكي لك 2000، نحكي لك من الضربة الاولى، من 2018 خويا تاتي. 2018 اول décision ديالي، كنت على السكري، جوزت 4 سنين. تحية للافراد الجيش الوطني الشعبي خاوتنا. voilà، جوزت 4 سنين contrat وخرجت. après موراها كانت la décision ديالي اني باش نروح لاوروبا. تسمى ما خرجت من ال militaire قلت نطلع l'Europe direct. كان ال but ديالي ما عندي حتى هدف، ما عندي حتى مشكل، ما عندي حتى، الحمد لله. شنو كانت باش الانسان يقول لك تما وين ندير l'avenir ديالي، وين نكون حياتي كانسان. هذه الفكرة تجسدت لي في راسي انا وقلت ان شاء الله نحققها. 2018 كنت حاب نحرق من القل من سكيكدا. voilà، نشفى عليها كيما دركا، كان عندي un contact قدام واحد صاحبي، قال لي نعرف واحد وكاع وكل شيء وكانت من القل تما كانت سهلة شوية 2018 des années، وكانت دير غير 10 ملايين خويا تاتي. كانتش بزاف كيما دركا، غلات الحرقة ماشي سهله. المهم 2018 خلصت 10 وما رحتش. هكذا؟ والله خبطوني خويا تاتي. قول والله، داوك 10 ملايين؟ داو لي 10 10 direct مديتهم. والله ما تقول لك السمانه هذه، السمانه موراها، la marine، البحر ماهوش مليح، صبر calme يصير بك، سمانه مورا سمانه، سمانه مورا سمانه، لا غير ما ريكيبيريتهمش؟ ما ريكيبيريتهمش، لحد الساعة ما ريكيبيريتهمش. سلامة راسك. والله deuxième حرقه ديالي تياتي لي رجعت نخدم naviguer كاي شاب جزائري normal، راك تعرف ما لازمش شغل تحبس عند النقطة هذيك. شغل نقولوا قدر الله ما شاء فعل، فهمت كيفاش؟ لا علينا. deuxième حرقه ديالي تاتي، la décision ديالي كانت ماشي من الجزائر. قلت جات في راسي باش فكرة باش نروح ثاني على المغرب. رحت للمروك، انا كان عندي اصدقاء من كازا، من كازابلانكا، من القريعه، dédicace ليهم. جوزت معاهم ايامات الحمد لله، والله غير تهلاو فيا. عندي خويا شريف، ناس القريعه. هذا خويا شريف هذا مغربي، عم بالك نهار اللي قلت له بلي انا في كازا كنت مريزيرفي في l'hôtel في المغرب، جاو هو وهذا مروان، مروان دوكا في بلجيكا. والله غير جبدوا sac à dos ديالي وجبدوا باسبوري من l'hôtel وداوني نبات عنده في الدار. ça fait plaisir. والله العظيم هادو مغاربة ويتبعوا الوداد 05. من بعد après من تما كانت عندي شغل كانت عندي واحد الفكرة بلي انهم يروحوا من طريق فنيدق. عمان؟ non، ماشي عمان. في 2019 راهم يعرفوا خاوتنا اللي الجزائريين اللي كانوا يحبوا يحرقوا من فنيدق من 2019، ولا المغاربة يعرفوا باللي كان في 2019 كان passeport، كان اللي ساكن في فنيدق شمال تاع تطوان عنده passeport la résidence ديالو فنيدق يقدر يجوز. كنا يخدموا الفلاحة. الوقت هذاك في المغرب كنا يخدموا الفلاحة وكان يجوزوا normal. تما تشري passeport الوقت هذاك شريتو انا 200 اورو. 200، كاين شي 50، كاين 100، انت والحراق هذاك اللي راح اللي تسوق معاه. انا شريتو 200 اورو، شبيها ليك ماشي يشوف لك passeport، يشوف وجهك، يشوف passeport، هو عنده les passeports يكون عنده بزاف. انا خويا تاعتي جاب لي واحد خويا، مش راح نقول لك فوتوكوبي. Voilà، بكرنا الصباح هما parce que عندهم هما الفلاحه، يخدموا الفلاحه. قال لي 4 الصباح نروحوا. لبسني صوايع تاع الفلاحه، bottes. هكذا. والله غير نحيت شعري كاع، كنت انا شعري مبيكي. بعد نحى لي كاع شعري، نحيت اللحية خويا، histoire يعني شغل صح histoire. بعد après موراها 4 الصباح حكمنا حنا هذاك شغل كاين صف طويل. حنا كنا مع الاولين. علاش؟ كاين ضبابه وكاين غاشي، شغل يبدا غير هذاك المخزن غير يفوت. انا نشوف المخزن اللي وجدت عليه passeport، عطيتو ال passeport، شاف فيا هكذا، قال لي نحي كاسكيت. نحيت كاسكيت هذه، كنت لابس casquette. Après قال لي جوز. ال deuxième خويا تاتي، عطيتو passeport، passeport مغربي. تصير تاع فنيدق. عطيتو passeport، شاف فيا هكذا، شاف، بعد جاي باش يمد لي passeport، حبس، رجعوا عطاهولي. هما تفوت على ثلاثة policiers. على مخزن، ثلاثة مخزن تجوز عليهم، الاول، deuxième، troisième، و l'espion ما يحوسش عليك، ما يكونش يعرف لازم تاع المغرب، ça y est راك جيت. خلاص. Voilà، هذه كانت اسهل طريقه واسهل حرقه كانت في العالم، ما كانش كيفها، اللي ما كانش اللي تقتلوا كاع. ما تعبش خويا تاتي، ما فيهاش risque، ما فيهاش. Voilà، ال deuxième هذا شاف فيا خويا تاتي، كي شاف فيا انا عندي خشمي مكسر. منين انت يا تاتي؟ بسم الله، من تحلب لي؟ والله غير مني فخشمي. شاف فيا، شاف مع صاحبو، عيط ال deuxième المخزن ديالو. مخزن صاحبو collègue معاه، شاف فيا، قال له بدا شغل يميزو فيا. يميز. Direct قال لي تزيري. هذا المخزن المغربي قال لي تزيري؟ قلت له non، ماشي تزيري. قال لي وين ساكن؟ وانا ما نعرفش شغل. قلت له ساكن في الشمال، في تطوان. وين في تطوان؟ قال لي، قلت له في النيدق. جبدنا على côté، حكم passeport. شغل تطوان في جهه، في شغل تطوان هي كيما نقولوا الولايه، وفنيدق c'est دشره، فنيدق دشره. جبدني، من بعد après داروني بس بصموني، رفدوني، داوني ال commissariat في تطوان. جوزت بالك واحد 15 jours. كي يكون عندك passeport، وكان عندي passeport كنت مخبيه وكاع وكل شيء، جبدتو، présentيتو بلي passeport ي. هبطوني على تلمسان، على زوج بغال، تسمى من الحدود من وجده. يسلمك السلطات الجزائريه، الدرك الوطني يسلمك après، يسلمك après. كانت في 2019، ما كانش، كانت علاقات مليحه، كانت normal. بدنا تما في الجزائر داروا لنا PV وطلقونا. Voilà، هذه deuxième تاتي. Troisième. Troisième هذا خويا تاتي 2000 2021، كورونا وكاع وكل شيء. كنت حاب نحرق ثاني من نقول مسكيكدا. هذه حكاية شغل انا نقول لك انت تنخلع خويا تاتي، شغل كيعود ربي سبحانه وما كتب لكش حاجه. C'est normal. كنت خدام في Alger، بس كان كنت خدام في Alger، كنت ساكن في Alger وخدام في Alger سكيكدا. شغل برك كيما نقولوا تربي تما الخدمة تاعي عندي بزاف، كنت عندي بزاف وانا في Alger. لا علينا، عندي صحابي قالوا لي كاينه، كان عندي contact، قالوا لي تهبط سكيكدا القل، كاينه حرقه ب 25 مليون. OK d'accord، قلت لهم راني واجد. هبطت لسكيكدا، تلاقيت بهم واحد زوج ثلاثة عباد، مديت لهم 25 مليون. قالوا لي اصبر تجي الكالما، يا مش هادو ن démarrer ان شاء الله. لا علينا خويا تعطي، السمانه الاولى ما كانش، السمانه الثانية ما كانش، troisième ما كانش، quatrième ما كانش. ضربت un mois وانا نستنى يوميا، الدار نرقد، نوض الصباح نروح للبحر. والو. ونستنى، ما كاين والو. وهما داو ال sac à dos ديالي، ال sac à dos ديالي كيما نقولوا راه حطوه في كاش في غابه زعما، قال لك باش نهار اللي ن démarrer تجينا vrai سهله. لا علينا خويا تاتي، كي ضربت شهر وسمانه انا حكمني هذاك stress، القلقه. قلت بالك mais فهمت كيفاش. سقسيت واحد، قلت له شغل نعرفو، قلت له voilà فلان est-ce que راه رايح صح ولا ماهوش رايح؟ قال لي دوك نسقسي لك. قال لي انا نعرف مع من رايح. عيط التليفون، قال له est-ce que فلان هذا est-ce que صح راه رايح؟ قال له جماعة راهم مخلصين ويستناو في الشهر. قال له لا لا، ماهوش رايح. قال له ما على باليش باللي عنده خرجه وماهوش رايح. قال له البارح. لا لا، صبرتاتي سمعنا باش الانسان ما يظلمش الناس، فهمت كيفاش. انا قلت لهم شوف يا العشية هكذا، تلاقيت بهم وكاع وكلش، قلت لهم شوف يا تجيبوا لي دراهمي، sinon دوك نجيب بوليس ولا gendarmes، قلت لهم دوك نشكي بكم. شوف والله غير بالك واحد زوج سوايع ريح، انا رانا رايحين، بقات سمانه، بقات ايامات، calme بالك درك نروحوا، فهمت كيفاش. انا في راسي c'est bon غلقته، ربي سبحانه يقعد ما كتبلكش. تخيل t'imagines شهر وانت تستنى في البحر. اليوم récupéراو لي دراهم، بعد après récupéراو لي دراهمي، عطاني كاع دراهمي، 25 مليون عطيتها لهم، عطاوها لي. اليوم طلعت ل Alger نخدم، ريحت نهار، زوج، troisième jour. عيط لي هذا صاحبي اللي كنت رايح معاه، اللي مديت له دراهم وكنت رايح معاه. وين عيط لي؟ منين عيط لي؟ عيط لي ب sac à dos من سردينيا، قسما بالله غير ب sac à dos من سردينيا. راحوا كتب لهم ربي ووصلوا. تقلقت؟ انا تقلقت، ما كتبتليش. إيه، مكتوب مكتوب. آه مكتوب، بصح ماهيش كاتبه الوقت هذاك، ماهيش كاتبه. voilà، هكذاك ما يأس خويا تاتي. هذه قلت troisième. troisième و شهر وانت في البحر، sac à dos توصل وانت ما توصلش. روح انت فهم فيها. مكتوب ربي خويا، واش راح دير؟ quatrième. quatrième، هنا اللعبة الكبيره، شغل باش الناس ما ديرش confiance ولا confiance، ما كانش confiance. هذا الانسان اللي كنت رايح معاه كي وصلت بعد هبط لفرنسا وكاع كلشي، قال لي non، قال لي حاجة ما كتبهاش ربي، وقال لي انت خويا وجوزت معنا un mois، رقالي خويا تاتي. قال لي كاين ان شاء الله وحده، قال لي صاحبي راه رايح، قال لي deuxième، قال لي ان شاء الله راك معانا، قال لي يكون باك دراهمك ما تخسرهمش وكاع كلشي، وما تروح حتى ما تروح ni هاك ni هاك، قال لي بربي ان شاء الله راك معانا. راك تعرف هادو صحاب يعرفوا يرقيو مليح. عندهم مليح. لسان. عندهم اللسان. d'accord، انا شغل بالسيد بيت معاه ما كان ملحو سيد صح راح، فهمتني كيفاش؟ شغل ما كاش كيفاش يخدعك في فرنسا، فينا نقول دوك في فرنسا صاي يفتح عليه ربي سبحانه. فهمت كيف؟ ما نقولش زعما باش زعما يدير لي دراهمي ولا واحد. الان مو عيط لي هذا الانسان بالذات اللي كنت رايح معاه وراح وكاع، عيط لي خويا تاتي، قال لي الحرقة هذه راهي 20 مليون، قال لي ما تخلص خمسة هادو، قال لي انا من عندي، قال لي انت خويا وما كتبتلكش ودنيا كل شيء ماشي problème. انا بلا ما نخمم، اني مغمضين، تسمى في امان السيد. ما كاش كيفاش، هو في فرنسا السيد ما يكذبش. versيت انا 20 مليون هذيك خويا تاتي، عطاني CCP تاع واحد السيد، versيتو الدراهم هادو ونستنى وقتاش يعيطوا لي. بعد جوزت سمانه، deuxième، troisième، شهر، شهرين. والله. juste اقسم بالله غير نقول لك جوزت الصيف complet نستنى فيه، نعيط له واش نخسر عليه، انا نخسر عليه appel، نعيط له لفرنسا شوف بالماسنجر. نقول له صاحبي وقتاش؟ يقول لي اصبر العسكر فهمت كيفاش؟ الدوله، ال gendarmes، كل مرة كيفاش يدير لي قالب ال calme. بعد انا تقلقت، يعني شغل انا ثاني شغل كنت مقلق بزاف. هذه الغربة شغل كي بقات لك حاجة حرقه. c'est normal. شو بقات لي شغل سكت لي في راسي انا كيفاش ما نروحش. لا علينا، خاطر راني خدام اسمها تبعني، انا خدام في Alger هكذا، يجيو اسمها ولاد secteur ولا Alger Centre يعرفوني في Alger Centre وين كنت خدام. جابوا لي واحد الانسان، قالوا لي هذا من عندكم وكاع وما عندوش وين يبات، هو كان guitariste، اسمه artiste. شفت مع الانسان هذا، قلت له شفتو bien، انسان bien، artiste، قلت له voilà كان عندي واحد les studios هكذا وكل شيء، كان عندي واحد الدار هكذا فارغين وكل شيء، قلت له ماشي كاع problème، جبتو معايا باش يبات. وهذا من الحومه اللي تاع السيد اللي عطية الدراهم وكاع وكل شيء. في اللي قلت له est-ce que تعرف فلان؟ قال لي اه نعرفه، قال لي وليد حومتي، قال لي وليد quartier هذاك. قلت له والله غير راني في 2 mois ولا 3 mois، حكيت له l'histoire كيفاش نهار الاول اللي ما صدقتليش معاهم وهما راحوا. قلت له من بعد après زدت مديت له 20 مليون، قلت له، قال لي ان شاء الله فيها، قلت له في 3 mois ما كانش. هذا بعد السيد هذا في التليفون قال لي انا شوف خويا راح نبات معاك هادو 2 jours، قال لي كي نهبط سكيكدا قال لي يعني ن confirmer لك bien. OK، هبط لي سكيكدا، عيط لي، قال لي انت اللي مديت الدراهم الشاك. رحت للشاك هذاك، عطيته الاسم تاع بنادم هذاك اللي مديت الدراهم، راح ليه لقاه يخدم تما alimentation ولا شي يخدم. قال له انا الدراهم هذوك اللي versاهم لي السيد من Alger، قال له انا عاودت قلبتهم اورو وبعثتهم لفرنسا. اه صح. T'imagines الشعور هذا. عاودت انا حكمت الماسنجر، عيطت للسيد، قلت له صاحبي انت كيفاش الحكاية وين راهي واصله؟ قلت له الدراهم هذوك وين راحوا؟ قال لي الدراهم راحوا للسيد اللي راك رايح معاه. قلت له لا لا، قلت له الدراهم راهم، قلت له الدراهم السيد راه قرب لهم، قلت له نشكي به، شو خوفتو كلش. السيد bloquاني. هكذا. والله غير bloquاني. تما راحت. راحوا السيد هذاك، بعد انا contacté السيد اللي بعث له الدراهم، قال لي خويا انا انسان، قال لي نخدم على بابا ويما، قال لي انا خاطيني اللعب هذا، قال لي انا شا دخلني في اللعب هذا. فهمت كيفاش؟ إيه، عيط له قال له voilà حتلحقك 20. قال له قال له قلبها لي من السيد، قال له بلي انا نسالو دراهم، زعما comme quoi هذه دي فرنسا انا نسالو دراهم. السيد versa قلبهم له، شغل دار فيه plaisir، ما على بالوش واش كاين واش ما كاش. انا قال لي يكون على بالي، قال لي خويا ما تدخلش في هذا الشيء هذا كامل. normal. فهمت كيفاش؟ قال لي انا ما نديش حق الناس. راحوا خويا تاتي. تما هذه الحرقة رقم 4. رابعه، هذه الرابعه، وكل الحرقة عندها la suite ديالها. شفت السيد هذا؟ السيد هذا اللي انا dépannيتو، بات معايا في Alger وكلا معايا وشرب معايا وشاف لي السيد هذا باللي escroc وباللي دالي دراهمي، هذا ثاني قراني la confiance. والله. والله العظيم خويا تاتي، 20 مليون راحت خويا تاتي. السيد هذا قال لي دوك تروح، قال لي انا وليد ال secteur وكلش. هبطت لقيته وين كان يسكن. كنت حاب نروح تاتي، في راسي اوروبا، سكنت لي في راسي. الناس بالك ما كل انسان وكيفاش، فهمت كيفاش؟ وكل واحد وظروفه وكل واحد وين كيفاش حاب يعيش. c'est normal. فهمت كيفاش؟ voilà، السيد هذا خويا تاتي contactيتو، قال لي ان شاء الله، قال لي نقول لك حاجه، قال لي دراهم كيرجعوا، قال لي confiance، قال لي راني معاك دلمه، قال لي معاك دلمه ودراهم كيرجعوا. قال لي كاين جماعة رايحين فيها، وقال لي بربي ان شاء الله، قال لي même خويا ورايح معايا، قال لي ان شاء الله، قال لي بربي ان شاء الله راك معانا. d'accord، OK. خاطر عيطوا لي، كنت خدام بعدا، toujours خدام في Alger. عيطوا لي قالوا لي اهبط جيب معاك دراهمك. تفاهمت معاهم، قالوا لي 30 مليون. قلت لهم انا كيفاش؟ قلت له impossible باش نمد لك انا 30 مليون. قلت له déjà انا ضربوني في 10 وضربوني في 20. قلت له نزيد نمد لك فيها؟ قلت له سما ça y est. واش تعرف شاتي، والله غير نخدم، الناس يعرفوني في Alger، نخدم صباح وعشيه، شغل ماشي زعما كي نوض الصباح من الصباح حتى 12 إنسان الليل. خدام. نخدم doublé، وديما هذا هو الهدف، نخدم ولا حاجه، ال but تاعك انك تخرج من البلاد، فهمت كيفاش؟ après موراها كيما نقولوا جاو بعد جماعة اصحابي، قالوا لي OK مدلو. قالوا لي علاش؟ قلت لهم ما نقدرش نمدلو دراهم. قلت له انا حاب نروح. قلت له على بالو بلي حاب نروح، ما كاش منها ما على بالوش. قالوا لي لا لا، لازم تمدلو. هكذا. قالوا لي تخلص باش تروح. وانا في راسي، شوف، الوقت هذاك ما نكذبش عليك، كانت فوت واحد ال période بزاف ماشي مليحه. توفى الوالد، ربي يرحمه، ان شاء الله يكون في اهل الجنة ان شاء الله. مورا الوفاة تاع الوالد تاعي، شغل الوالد ربي يرحمه، على كل حال الوالد ربي يرحمه، شغل واش بقى لك؟ نقلعو ça y est، situation كانت قيس قيس. ايا خويا تاتي، استغفرت هكذا وكل شيء، نشفى كيما اليوم، مدلو دراهم من المتش، صلي زوج ركعات، قلت كيما جابها ربي سبحانه يجيبها. تاتي c'est toute période هذيك بعد الوفاة الوالد ربي يرحمه، شغل جات direct، ما خممتش في العشرين والعشرة هذوك اللي راحوا وجوز في المغرب. نخرج. نخرج. هذيك la décision كانت عندي واحد المشاكل، واحد شوية مشاكل هكذاك. شغل الانسان قادر الناس يشوفوك بصح ما يقدرش يفهم عليك من الداخل انت كيفاش راك عايش، فهمتني؟ هذا هو ال défaut، حنا جزائريين ما نفهموش بعضنا، والله ما نفهموا بعضنا تاتي. حنا la pression يزيدوا لك la pression. لا علينا، مديتو 30 مليون خويا تاتي، والله غير مديتها له، مديتها له. نهار مديتها له نشفى على يدي ترعش هكذا شغل. والله. والله غير يدي ترعش. سبحان الله. 30 مليون خويا تاتي، تخدم قيس قيس، راك تخدم صباح وعشيه. انا في بلادي كنت مغرب، كنت ساكن في سكيكدا وخدام في Alger، غربه قريب 10 سنين في Alger، غربه انا بالنسبة لي غربه. ما تهبطش كاع للدار، ما تشوف والديك، ما تشوفش خاوتك، غربه. انا في Alger عشت غربه، في بلادي عشت غربه. ايا مديت له 30 مليون خويا تاتي، هذيك داها OK. قال لك راك مع الرجال حنا وانت انسان يتيم وكاع. عندهم خويا، عندهم اللسان. طبل العيط كاين. تبع العيد كاين. يضربك يضربك، قال لك النقطة انت الحساسة. خونا وما كاش كاع حاجة ما تقيسك، ودراهمك يرجعوا. قالوا لي 20 مليون هذيك ترجع. دوكا يشوفوا فيا، هما كيشوفوني حيعرفوني، فهمت كيفاش؟ هم خلاص 20 مليون، خلاص 30 مليون. خلاص كلش. العادة. والحمد لله، ربي سبحانه ما فيه غير الخير، فهمت ومن كيفاش؟ بعد عطيتهم له؟ كي عطيتهم له خويا تاتي، درت سمانه، قالوا لي ما كاش. قالوا لي نقول لك حاجه، اطلع تخدم في Alger واللي خدمتك، قالوا لي كي تكون calme حنا نعيطوا لك، ما تكستاش، راك في امان، راك مع الرجال. لا علينا، انا طلعت ل Alger، رجعت الخدمة ديالي. لا علينا، 30 مليون هذيك اللي مديناها باش نروحوا كاع وكلش، ضربت واحد السمانه ما كانش، 15 jours ما كانش، نفس الحكايه، عاود تعاودوا لي les histoires، غادي يتعاودوا لي. ضربت واحد الشهر ما كان والو. بعد درت لهم شوية la pression، كي درت لهم خويا تاتي، درت لهم la pression كاع وكلش، قالوا لي اهبط، انا مdémarrين السمانه هذه. هبطت انا، خليت الخدمة وهبط نستنى فيهم. هبط premier jour، تقاويت معاهم، قال لك تكون calme باك نقلعو. بعد deuxième jour جا ليا واحد قال لي تا فلان، والله ما نعرفوش كاع، كنت في الكافي هكذا. قلت له انا هو. قال لي اسمع، قال لي الجماعة اللي راك رايح معاهم، قال لي ما عندهمش فلوكه. قال لي البارح اللي راهم ضاربوا، قال لي سمعتهم سمعتهم. قال لي انا déjà، قال لي هو صاحبهم déjà. هو على بالك يقارع فيا، déjà يقارع لي باش يحكي معايا. قال لي والله ما عندهم فلوكه. هكذا. والله العظيم. قال لي صح كانوا décidéين باش يروحوا، بصح قال لي مدمزوا البارح. وصح انا وصح دابزو. انا هذا السيد اللي مديت له الدراهم شفتو مضروب منه، mais دار لي قالب، parce que علاه؟ السيد اللي مديت له الدراهم انا مدهم للسيد اللي نظمها. تسمى هو كان وسيط، فهمتني كيفاش؟ وكان خوه رايح في هاد الفلوكه، كان رايح. بعد انا عيطت له، قلت له اسمع، قلت له ما ندير شغل ما كان نذكروا الاسم ديالو. c'est normal. voilà، قلت له اخي، قلت له انا قالوا لي ها واش كاين واش ما كانش. قال لي شكون اللي قال لك؟ قلت له اسمع، قلت له يا فيها يا ما فيهاش. خلي بعد هو دار، قال لي اليوم نروح نجيبوا دراهمك. انا قال لي، قلت له بصح انا كيفاش نروح للسيد، انا نروح نقول له اعطيني دراهمي وانا السيد ما يعرفنيش كاع، الدراهم ديتهم ليك، قلت له دبر راسك انت. درت له la pression، قلت له ولا غلطني خويا تاتي؟ c'est normal. كيف السيد انا نروح نقول له ايا روح معاه ونقول له اعطيني دراهمي، ياك انت الوسيط، انت ضامن فيا. السيد انا يقول لي انت شكون؟ صح، يقول لك ما تعاملتش معاه. ما تعاملتش معاك. السيد هذا كي قلت له هكذا كاع وكل شيء، قال لي نقول لك حاجه، يا تروح معايا، قال لي روح دراهمك. هكذا. قلت له شوف، انا قلت له شنو نقول لك، قلت له ربي يهديك، وقلت له دراهمي نحتاجهم. سواء 5 العشية ولا عيطت له في التليفون باش نتلاقاو كاع. قال لي ندابست معاه، وقال لي دوكا يواصل كبيره، وقال لي الحالة فهمت كيفاش، وقال لي روح نجبد سيف، دوك نروح نضربو كاع. شنو دار؟ هما صح دابزو، على كل حال على بالي بلي دابزو كاع وكل، بصح ماهوش المشكل ديالي انا. OK، المهم l'essentiel ضربت 8 اللي نعيط له السيد ما يرفدليش، رحت له للدار نعيط له ما كانش. كيف هي؟ ما كانش. خرج لي خوه قال لي ما تزيدش تجي هنايا. هكذا. وقسما بالله خويا تعاتي، واش دير؟ صبرت نهار، زوج، ثلاثة، ستة مع جماعة، قالوا دوك نسيو كيفاش نجيبوا لك دراهمك وكاع. عيطت له في الماسنجر بلوكاني هو ثاني. راحوا خويا تعاتي. راح. تشكي problème. راح. تشكي؟ ثلاثة. اعطيني هذا عفسه وعلاش حرقه، تعرف في البلاد. اعطيني اسماوات. اعطيني اسماوات والله غير راحت 30. هكذا. والله غير راحت، راهم ومن يشوفوا بعدها؟ فيا، والله غير هذيك تسمى هذه 20 راحت. الخامسة هذه. هذه خمسة اخوي بعد. والسادسة، تسمى السادسة. ستة حكموني la marine تما، بعدا موراها زدت صبرت بالك واحد 6 شهور ولا 7، حتى 7 mois. جاتني خيط وكاع وكل شيء. هذا قال لي ما تخلص، قال لي كي تركب تخلص. رحت والله غير شدونا la marine، مشينا واحد 3 سوايع شدونا la marine في سكيكدا. ما يأس. والله هذيك كاع الحكاية وكاع، وزيد موراها وزيد ردوني la marine. هذه السبعة، السبعة. لا لا، هذه السادسه. السادسة. هذه السادسه، شدونا la marine، شدوني 3 سوايع. خرجنا زعما ايفيتينا شويه، قلنا قاعدين نخرجوا فينا direct. 3 سوايع ما كانش. كانوا معنا زوج mineurs، هذوك زوج mineurs والديهم كانوا يحوسوا عليهم. وحنا ما على بالناش، حنا déjà كي بتنا في الغابه، وكان صار وعلى بالهم والدي وسارقين 160 مليون هادو ال mineurs. سرقين. سارقين en place يقولوا لها ام الطوب في سكيكدا، سرقوا 160 مليون وهبطوا للقل يحرقوا. تسمى déjà recherchés. راهم recherchés وعلى بالهم بلا يحرقوا من القل. و t'imagines حنا كيما حكمونا la marine قالوا لنا راهو معاكم زوج mineurs. الهضرة الاولى تاع la marine قالوا حكمكم معاكم زوج mineurs. تما وانا خلاص. شفتهم والله العظيم في الفلوكه، قبل ما نهبطوا الفلوكه كاع وكل شيء، شفت هذوك زوج mineurs، قلت هادو وين جايين معنا صغار هكذا وكاع وكل شيء، تحلبت لهم. دايرينها كبيره. بدينا كبيره. لا شدونا 3 سوايع، شدوني la marine. السادسة راحت. السادسة راحت خويا تاتي. صعب. والله غير السادسه، والله اللي نحكي فيه الناس، كاين ناس ما يعرفوني وعلى بالهم. جاك في Alger Centre، شغل même كي كنت contact مع، parce que كنت نخدم في restauration في Alger Centre، كنت communiquer مع les immigrés، مع الحراقه، مع les artistes، مع les joueurs. كانوا عندي بزاف صحابي، كان يقول لي شغل كي يبداو يتلاقاو بيا هكذاك، اللي ما يتلاقانيش شهر شهرين، واش يقول لك؟ كاش حرقه؟ ما باينه. Voilà. دوكا السبعه. السبعة باينه. الصادقه. ماشي ما صدقاش، لا لا، رحت على اسطنبول العذاب، رحت على تركيا 2023، 2023 رحت للترك على كراكلي، على طريق كراكلي اللي تعرفها. باش تزوج زعما تركيا بلغاريا، ريح شوية في اسطنبول، خدمت شوية في اسطنبول، naviguer شويه. واش خدمت في اسطنبول؟ restauration كالعاده. Ça va. Voilà. يخلصوا كنت مليح تما ولا؟ Normal. والله. يدمروا عليك تما، يدمروا عليك كيما ديرك، تعرف اتراك شوية قاصحين. Voilà، خدمت شوية، ريح شوية في شيني ايفرا، افجيلار، اقصاراي، ريح شوية تما، وبعد après هبطت للكراكلي. ما سقط شاني هذيك تما عاد الطريق هذيك، ما نصح حتى واحد. انا مانيش حاب نحكي لك في الطريق هذيك parce que الطريق هذيك بزاف صعيبه. كان في l'affaire راح نقول لك على طريق الطرق، ما نصح حتى بها واحد. طريق شغل بعيدة بعيدة بزاف. انت من الترك ضربتهم بعدها؟ ضربت من الترك بلغاريا. من بعد حكمونا تما العسكر ديالهم وقطعوا لي passeport. هذا هو ال problème. انا نجي نحكي لك هذه الحكاية وصرالي شو خلينا من الطريق، تمشي تتعب وكلش، تطيح وتنوض، تبات برا، المطر، الغابه، شغل هذه ما نحكيلكش، شغل هذه كاع اللي جالس طريق الشرق ويعرفها. Parce que انا احنا ما وصلناش، وصلنا لطريق بلغاريا سيسوبا وتما حبسنا. انتم جزتوا الترك la Grèce ومن بعد؟ لا، ما لحقتش la Grèce انا. ودخلت. بلغاريا، مشيت على طريق بلغاريا بلغاريا. ديال. انا كراكلي مشيت à pied قريب شهر وانا في الغابه. هكذا. وزاد رحنا المابس. شحال كنتوا؟ رحنا في زوج. في زوج تو. واش هي غاشي، تروح في غاشي وكل شيء، mais بصح انا اللي مشيت معاه كنا في زوج. ورحنا ما رحنا المابس، المابس ما عادش يخدم، المابس ما يخدمش، وزيد en plus التليفون تفاولنا وما عندناش لي charger بيه التليفون، ما عندناش. شو تسرعنا في هذيك الضربة هذيك، تسرعنا. احنا كي رحنا ما كناش واجدين très bien. قريب واحد 15 jours حنا في الغابة حاصلين. الصيف، ثلج. والله غير ديسمبر. كون نقول لك خويا تاتي، هذيك الغابة ما بين تركيا وبلغاريا، تليفونات تفاولنا، تليفونات المابس ما عندناش، بتنا في واحد الغابه. كيما نقول اليوم باتوا هنايا، نزيدو نعاودو نمشيو نهار كامل، نسمى النهار ونزيدو نمشيو الليل، نعاودو نلقاو روحنا رجعنا للبلاصه هذيك. Démarrer من ال point اللي من ال point اللي كنا فيه. اقسم بالله غير deux jours هي تصرالنا خويا تاتي. تسمى démarrer من point Démarrer من نهار ال point. Complet ما واش 2 jours خويا تاتي، deux fois هي تصرالنا، نعاودو نرجعو لل point هذيك. بابا. و t'imagines الماكلة ما كانش. كيفاش حتى درتو؟ كيفاش ربي حتى سبحانه، ربي. كيفاش دوك خرجت؟ كيما هذوك جماعة اللي par exemple اللي disparu في البحر، من بعد يقول لك كيفاش هذاك منع وكل شيء. حنا ثاني هكذاك صارت لي خويا تاتي. بصح كيفاش حتى خرجتوا من الغابة هذيك؟ هذيك الغابه، شغل الغابة كيما الصحراء، هادشي كي واحد كي يهمل في الصحراء، وتعرف اللي يعرفوا طريق بلغاريا وتركيا يعرفوا هذيك الطريق خويا تاتي. ما نحكيلكش، رحت لها في ديسمبر، عشتها في ديسمبر ونوفمبر هذيك الطريق انا. شغل عذاب، شغل دوك انا كي نتخايل روحك من داك كي نعاود نرجع، انا جوزت الطريق هذيك وصرات لي وكاع، ما نامنش، والله ما نامن. بصح كيف حتى خرجتوا منها؟ كيفاش خرجنا؟ اللي كان معايا، ما نكذبش عليك، انا كنت متبعني، انا ما عرفتش نخرجوا. والو. والله انا شفت، انا شهدت وشحال من خطره وصلت باش نشهد، parce que طولنا حنا في الطريق واحد، قلت لك واحد 15 jours حنا نتخبطوا في الطريق هذيك باش نخرجوا باك من بلغاريا ونرجعوا لتركيا حصلنا. خلاص وشتو، خلاص قلت راح نموت. والله غير وصلت لهذيك المرحلة تاع باش نقول لك خويا تاتي، باش نقول لك باللي c'est bon، شفت الموت بين عيني. شعلنا ثاني النار، شعلنا النار، زعما قلنا كاش ما تشوف كوبتير، شفنا العسكر ما شافوناش تقريبا واحد 4 jours. العسكر هكذا، نهار اللي تحوس نهار اللي عليهم، تحوس، اي والله نهار هذاك ما نهار اللي شافوناش. تحب ما يشوفوكش يتخبطوا والله ما عليك. شافونا خويا تاتي. هذاك السيد غادي يتستعمل، واش دوك واش كيدير اخي؟ Par exemple كي تكون في تقول نغرب. قال لي شوف، tellement حنا ندورو في الغابة هذيك ندورو، قال لي شوف، هذاك السيد ثاني عيا وعنده ال genou تاعو توجعو، عنده ligaments croisés. Même انا كان عندي ligaments، mais هو كان مضرب بزاف. شغل هذه c'est bon، نهار اللي فقدنا الامل، شغل كيما نقولوا صح، كي نقول لك فقدنا الامل، باش بقينا غير شوية تمر وكنا نشربوا من الواد الماء، كي نشربوا من الواد. T'imagines صاتنا هذيك حتى العفسة خويا تاتي تاع من الشجرة نحوسوا ناكلوا من الشجر توتو كاع وكلش، عشتها. هكذا. والله غير. الشجرة هكا. تحوس. و le problème الكبير خويا تاتي، ربي معايا كما يقول لك، ربي سبحانه، وصاحبي شوية كان لابس، انا ما كنتش لابس. كاين واحد الليلة هذه في طريق تركيا وبلغاريا، واحد المطر، اقسم بالله عندي شكون عندي في الثلاثينات كما يقول لك، jamais في حياتي شفت الريح ومطر هذاك، jamais. سبحان الله. وحنا خلصنا، كي قلت لك خلصنا الماكلة وكل شيء، كنا حابين نروحوا لواحد ال village، parce que دير في المابس خرجنا واحد ال village قريب. لا علينا، حنا مشينا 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 مشينا، قال لي صاحبي بربي ان شاء الله، بربي اسمعني مليح، هذه صح يعني ماشي حقيقيه، يعني جهة البلاصة هذيك ما نقول لك اسمها سيسوبا ولا village صغير ما بين بلغاريا وتركيا. هي قريبه بزاف للترك. صاحبي هذا قال لي خرجنا اسمها دي، من بعد قبل ما يطفلنا المابس شرينا شويه، شو كي خلصنا الماكلة شرينا، من بعد خلصنا باش طفلنا المابس. شوف واحد الليلة ما ريح وش احنا في وسط الغابة هذيك، في حياتي ما ربي سبحانه. سبحان الله. والله العظيم مخبيين هكذا في واحد الشجر، t'imagines في وسط واد ظلمه، تسمى وحدك، شغل وحدك، شغل t'imagines وحدك كذا في غابه ما كاش كيفاش نوصف لك. كيفاش حتى خرجتوا منها؟ قلت لك والله غير صاحبي هذا شوية كان شوية، parce que هو كان يخدم transport. كان يخدم transport وكاع، وشوية كان يخدم الصحراء وكاع وكل. شوية ما نباليش عنده هذيك الميزه، ما عنده واحد الميزه. ايا واش دار؟ قال لنا، قال لي حنا نغربوا، حنا نقولوا نغربوا. قال لي الشمس، سنينا الشمس وين كيما نقولوا وين تغرب. تشرق من تغرب، كي تغرب. قال لي شوف، حنا نروحوا هكذا، قال لي حنا شغل نرجعوا ما نغربوش. وكاين واحد الجبل خويا تاج، حنا كنا لتحت كاع في واحد الواد، الجبل هذاك تجيب به نهار كامل باش تطلع له. حنا تهنا في الغابة هذيك خويا تاتي، تهنا ما كاش كيفاش. قال لي شوف، قال لي نجوزو direct، قال لي نطلعوا في الجبل هذاك، نطلعوا direct. OK، قلت له على ربي، نتبع فيه نهار بيش كاع كيفاش هي. كلش. هذاك الجبل وباش تطلع له ماشي ساهل، تسمى فيه تضاريس، هذيك تضاريس فيه الحجار فيه هذه. طلعنا له خويا تاتي، تي نقول لك من 10 للصباح بالك حتى المغرب. ماشي المغرب، mais 4 5، بس الظلام كان، شتات ظلام ليه ليه. ربي سبحانه خرجنا في طريق هكذا شغل. تاع طوموبيل. تاع طوموبيل. سبحان الله. والله العظيم غير فرحة. خرجنا. فرحه bien sûr. ما شوف كي وصلنا للطريق هذيك رقدنا. رقدنا شو صاي، طلقنا رواحنا، شغل ما امناش باللي. بعد من تما صاحبي قال لي voilà، قال لي الشرق الغرب منا، قال لي احنا نروحوا هكذا. مشينا طريق، رجعنا نمشيو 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 نمشيو، مشينا واحد الساعة ولا زوج، نسمعوا في تاع الغابة هذوك يخدموا الخشب وكاع وكلش. نسمعوا في واحد الموتور يقطعوا في الشجر، بقينا غير نتبعوا في الصوت هذاك. حتى وين حتى قربنا مليح، قال لي غير بلا، قال لي صدق يكونوا كاش عسكر، يكونوا كاش، قال لك كاش ما يتيريو علينا، غير بشوية بشويه. من بعد après شفناهم قدامنا. قال لي، قلت له نروحوا عندهم، قال لي ما نروحوش، قال لي كاش ما يديروا لنا ولا. قلت له نروحوا يا صاحبي، قلت له ما عندنا والو، au moins هما يعطيونا كاش حل ولا. رحنا عندهم، سمنا عندهم، شو ما عرفونا باللي حراقه وكاع كل شيء. كنا موسخين، كانت حالتنا شغل catastrophe، يعني كارثه. بعد كانت عندهم واحد الماء عطاونا نشربوا، قلنا لهم باش نرجعوا لاسطنبول، تسمى باش نرجعوا لاسطنبول وكاع. قال لك yok، ما عندهم yok هذه، ما قال لك ما كاش كيفاش، قال لك شغل عندهم gendarme، العسكر، قال لك كون يحكمونا شغل problème ليهم، اين موراهم، نمد لكم دراهم، نمد لكم والو. من بعد لما بدا كي بدينا شغل ننسيستيو معاهم كلشي، قالنا ريحوا كي نكملوا، قالنا كي نكملوا الخدمة نديكم معايا. بالك باللي بالك واحد الساعتين حنا نستناو فيهم هاد الساعتين. من بعد في la fin قلنا باش نركبوا معاهم، ما بغاوش. قلنا لهم نتسلقوا برك ولا والو. قال لك والو، قال لك ديرنا وكان عندهم سلاح، مشيو بسلاحهم ال fusil كاع. هما كانوا يسرقوا في هذاك الحطب ثاني. ما بغ... راحوا خلونا، بقينا حنا واش نديروا اخويا تاتي؟ بقينا نتبعوا في ال traçage. ال traçage، تبعوا في ال traçage، مشينا مشينا مشينا، قلنا لهم ربي سبحانه كتبها، ربي سبحانه كتبها، حتى نسمع واحد الصوت تاع طوموبيل، parce que après علاش بعد تلقى طريق تاع ربعه منا اسمها قادر تجي طوموبيل من حنا خرجنا في طريق صاي الحمد لله، كما يقولوا شغل على بالنا باللي راح نوصلوا ال village، نخرجوا. سمعنا هذيك الطوموبيل، كي الطوموبيل هذيك كي درنا نلقاو، واش نلقاو؟ نلقاو partenaires. Partenaires هذوك حبسناهم، شافوا معانا. والله العظيم خويا تاتي شغل ماشي كاع علاش الدنيا هذه، شغل ربي سبحانه ما ديريش الخير هذا منين. شافوا معنا، قالوا نحن ورينا لهم les passeports. لا استغفر الله، ما وريناش les passeports. هضروا معنا هذوك، هذا قالوا شغل نتوما منين؟ حنا نقولوا لهم algériens، هما ما يعرفوش algérien، هما شغل حنا يقولوا يحسبونا نيجيريا، نقولوا algérien يقولوا نيجيريا، فهمت كيفاش؟ نيجيريا non Algérie. ومن بعد فهمت باللي يقولوا لها الجزائر، ما يقولولهاش باللي هما اتراك يقولوا الجزائر، ما يقولوش Algérie. كي تقولوا Algérie يقول لك نيجيريا، c'est tout. هادو ماشي اسطنبول كيما نقولوا لا انقرة العاصمه، هادو تشار كراكلي هادو وايديرنا، هادو شيء village صغير كاع و déjà منطقة حدوديه. بعد هما دارونا، رفدونا معاهم في الطوموبيل. لا رفدونا، عطاونا بعد ثاني نشربوا un thé كاع، كانت عندهم القهوه، قالوا الناس قهوة ولا حبوا يعطيونا قهوة هكا وكاع وكلش، ما حكاوش معنا كاع. كاين واحد المنطقة عسكريه، هذيك المنطقة العسكريه، وسمعني خويا تاتي، بالك هذاك الانسان اللي كان معايا ما على باليش دوك انا وحيه وميت، est-ce que هو عاود. هكذا. خفنا، قلنا دوك يسلمونا العسكر. بعد جازوا الحمد لله، جازوا، شغل وصلنا هذيك الفوبيا هذيك تاع الخوف هذيك كلشي. après موراها كي وصلنا هذاك ال village، واحد ال village لا ما نعرفو كاع تما، ما قريب لكراكلي، منطقة كراكلي هذه اللي من حرقه كاع يعرفوها هذه. حطنا ال village، نزلنا تما عادي normal. انا صاحبي اللي كان معايا كي وصل لل village ودنيا وكل شيء قلع، راح وخلاني. وحده؟ راح وحده. بصح كيفاش حتى قلع راح بلا ما قال؟ راح قال لي كل واحد يروح طريقه. صح. يا قلت لي ربي يسهل. دوك ما على باليش هذاك السيد، parce que علاش؟ parce que هو كي كان عندي الواتساب كان عندي صاحبو. من بعد دوك نقول لك علاش. ومن بعد après موراها انا حكيت مع واحد ال taxieur تما، parce que كاع les taxis اللي تما في هذاك ال village كاع يشكموا. كنت نحكي مع ال taxieur باش نرجع لاسطنبول وكاع وكل شيء. اي هذاك الطاكسي جاب لي ال gendarme ولا جاب لي العسكر تاعهم. هذاك العسكر منا وكل شيء داوني camp. داوني، ما داونيش لل camp، لا لا، داوني واحد centrale. ال centrale تما حكى معايا واحد سوري ولا مترجم. كسر معايا، قلت له جزائري، قلت له passeport انا باش نقول له بلي قطعوه لي ولا راح لي ولا. المترجم هذا قال لي ça y est، بات معاهم الليلة هذه، قال لي الصباح يطلقوك، روح للقنصليه في اسطنبول. قال لي عندك دراهم؟ قلت له عندي دراهم، كانوا عندي دراهم، ودراهم كنا سالطينهم خويا، والله كنا سالطين، والله غير بلعناهم خويا تاع. شحال بلاتو؟ انا بلعت شحال؟ 500 اورو. 500 اورو كريتها؟ والله غير كليتها 500 اورو، والله غير كليتها. شغل درت لها سيلوفان. درت لها سوليفان ودنيا وكليتها. 500 اورو. الصباح كي نضت كاع وكل شيء، زعما نستنى باش بعد طحت في واحد المغاربة تما ثاني حكمينهم تما في ال commissariat. هذوك المغاربة قالوا لي بلي ما حش يطلقوك الصباح، قالوا لي راح يديوك لل camp. بعد انا après كي نوض الصباح قلت له كيفاش باش زعما نحكي مع هذاك قال لي ال camp، قال لي déport، يهبطوك déport. OK، بعد داوني لل camp، camp كاراكلي. انا كي نقول لك camp كاراكلي نقول لك العذاب. هكذا. والله غير عذاب عذاب، ماشي حبس هذا وماشي، شوف ندخل الحبس وما ندخلش ال camp هذاك. هكذا direct. اقسم بالله غير ندخل للحبس وما ندخلش لل camp هذاك. و le problème وين راه؟ انا ما كانش عندي passeport. دوك par exemple كي تكون عندك passeport، عندك وثيقة باللي انت جزائري. انا التليفون كسرت لي l'afficheur، même باش نوري لهم فوتو تاع passeport ما كانش، باش نوري لهم عفسه par exemple carte، هم يصرفوا passeport ولا carte، permis ما يقبلوش. احنا قنصليه تاعنا ما تقبلش ال permis. كي يكون عندك passeport تجوز سمانه 10 ايام تهبط déport للبلاد، ما عندكش passeport ما تهبطش للبلاد. عباك شحال جوزت انا في ال camp تاع كراكلي؟ 45 يوم. كي يقول لك 45 يوم خلصتها غالية. علاش؟ فاش خلصتها غالي؟ خلصتها غالية parce que شوف في راسك، في ال moral، في المحيط اللي راك عايش فيه. هذا ال camp، باش نعطيك على ال camp تاع كراكلي، هذه يديروا فيه كاع الحراقه من باكستان، من المغرب، هما اكثريتهم مغاربه، parce que بزاف مغاربة تلقاهم حابين يحرقوا من parce que ما عندناش فيزا، هما يقطع البي. مغاربة ثاني يحبوا يحرقوا على طريق الترك. البق البق معمر البق. هكذا. اقسم بالله العظيم البق هيك، تقدر تنوض الصباح تلقى روحك كاع كلاكم كاع. كلنا كاع البق الوسخ. عباك شحال في chambre فيها؟ Chambre هو صغيره، chambre صغيره، ودار لك واحد superposé، دار لك واحد منا واحد trois superposés، trois superposés، نرقدوا واحد من واحد من تسمى قريب 20 واحد في ال chambre. ال chambre هنايا والطواليت هنايا. وال chambre شحال صغيره؟ Chambre صغيره، قريب من 20 بنادم هكا يديروك، ما على بالوش بيك، ما على بالوش كامل بيك. وما وين تدوشوا؟ دوك نحكي لك، نجي لك الدوش كيفاش ندوش. الماء بارد ويطلقوه من داك. عندنا القاعة تاع سعيدة نخبيوهم وكاع، parce que يمدوا لك الصباح تاكل زعما هكذا فرماج، يمدوا لك عفسه في الفطور ça va شويه، العشاء طبع و ça y est. الدوش خويا تاتي البرد، قلت لك حنا في جونفي، حنا الوقت هذا كنا في جونفي، البرد. شي اش كيقولوا له تاع ال chambre اللي يسخن ال chambre؟ الشوفاج هذاك. الشوفاج هذاك اللي في الصور مخي après كي دير من تحت، كاين لتحت، كاين اللي يخرج الماء. الماء. حنا كنا نخرجوا الماء هذاك، نديروا هذوك، نديروا قطعه سعيده، نقطعوهم ونديروا نخرجوا الماء باش نخرجوه سخون وندوشوا به. هيا عمر راسك. والله غير كنا ندوشوا هكذا. 45 يوم هكذا. 45 يوم عذاب. وكي نقول لك تسمى غير العذاب، كي نكملوا par exemple ضرب 10 الليل ولا الحراقه تلقاهم كاع ساكتين، يخرج تبقى يعيط واحد العذاب، ويعرفوها هما الحراقه اللي جوز في حبس كراكلي عذاب، عدوك ما تمناهالوش. ومن داك وال gendarmes تاعهم من داك انت وزهرك. Par exemple كاين عندنا في الليل الواتساب، شغل عندك حق باش تعيط للعائلة ديالك باش يمدوا. انا ال problème تاعي كان فيا ما كانش عندي numéro وما كانش عندي passeport، ما كان عندي والو. هكذا. Même numéro في راسي نسيتهم، راحت لي الذاكرة كاع. نوامر اللي عندي تاع خاوتي في الدار ولا تاع كاش بنادم. دوك نرجع لك الحكاية علاش بعد هذه من الحكاية تاعتو كاع نرجع لك الحكاية تاع 10 ملايين، هذيك السيد اللي دار لي 10 ملايين. هذاك داني 10 مليون. حكيت لك على واحد دالي الضربة الاولى، الضربة الاولى. هذاك السيد tellement كنت بزاف نعيط له بعد 45 يوم، ماشي نهار زوج ولا سمانه، بعد 45 يوم شغل سييت. ما نكذبش عليك، وشنو الحاجة اللي فاتني في الصلاة؟ كنا نصلي صباح وعشيه، صلي، تقرا القران، يعطيكم المصاحف، كانوا يمدونا في الحبس مصاحف. كان المصحف، تصلي وراك تستنى شو ما ينوب ربي. انا كان كي يخرج حراق يهبط dépôt نقول له نعطيه زعما هو كنت نخدم، هبط البلاد نقول لهم باللي فلان وراه في هذه السمانه الاولى، ال deuxième. بعد 45 يوم والله خويا تاتي شغل كشف عليها كيما دركا. وكنت نسيي، كانوا les cartes وكل شيء، كان عندي دراهم انا تشري كارطه normal، يبيعوا لك كارطه. كاين تما هذوك ترجمانه يترجموا، كان واحد ترجمانه مغاربة جزيريه يديروهم spécial، يديروهم في chambre، يبيعوا لك، يجيبوا لك كارطه marketing. لا علينا، انا باش فكرت numéro باش الدار عيطوا لهم، الدار على بالهم وهذا السيد يشوف فيا وكاع. هذاك اللي دار لي 10 ملايين الاولى tellement كنت بزاف نعيط له في الجزائر. حافظ. راس ال numéro بقى لي في راسي، mais كي كنت في الايامات الاولى في ال camp ما تفكرتوش numéro. après 45 يوم يعني بالدعاء بربي سبحانه، بالتسيير تاع ربي سبحانه، تفكرت بقيت numéro فلان 05 06 شكون، نتفكر numéro تاع السيد هذاك. سبحان الله. درت 200 213، ديت plaqué نابليكي، قلت بالك ان شاء الله هو. بعد 45 يوم رفد عليا الحمد لله، كما قال لي الو سلام ودنيا، قلت هو، قلت له نورو، قال لي oui c'est نورو. قلت له اسمع، قلت له اني في ال camp في تركيا، قلت له اني في واحد ال camp، قلت له غير روح للدار ولا روح، قلت له دخل الفيسبوك تاعي بعث للدار ولا اي واحد صاحبي، قول لهم باللي خوك ولا جارك ولا يبعث لي اي وثيقة باللي في تركيا وكاع او في camp، يقولوا له camp كاراكلي. قلت له لازمني وثيقه، passeport، لازمني permis. المهم اي فوتوكوبي، اي فوتوكوبي في الدار يلقاوه يبعثوه لي. بعد هو اتصل، الحمد لله طاح في خاوتي هذاك، بعث لهم كاع les amis، كاع بعث لهم هذاك شغل اللي قال داير لي j'aime، يبعث لي j'aime. ومن بعد خاوتي زادوا الثاني اتصلوا بالقنصليه، شغل même القنصل يعني في تركيا ما شاء الله، شغل اتصل كان اتصال مع خاوتي، شغل زاد سهل شوية. القنصليه في تركيا ما شاء الله سهلوا لنا بزاف. même القنصل كي ما كانش عندي ال passeport كان يحكي معي ب la cam، قال لي كان ما كانش نبصموك نبصموك ونهبطوها للبلاد ونجيبوا البصمة ديالك، parce que كاين قوانين باش هبطوك للبلاد، ما يهبطكش هكذاك، فهمت كيف؟ ما عندكش passeport وما عندكش يثبت باللي انت ما يثبت. كاين هذيك تاع يبصموك، بصح هذيك طول خويا تاتي، تريح 3 شهور 4 شهور، ça dépend. فهمت؟ كاين اجراءات. هيا من بعد خويا لقى، راح للدار لقى فوتوكوبي تاع ال permis تاع الكارطه، استغفر الله، بعثها للقنصل في الواتساب. القنصل ما كان سمانه هبطوني للبلاد، هبط déport للبلاد. هذه السبعه. هذه الستة ولا السبعه؟ السبعه. السبعه. لا علينا، من تما ما زدتش حوست على الحرقة خويا تاتي. الثامنه. تما 2000 كي هبطت وكاع البلاد عاودت رجعت خدمت نافيغيت، الحمد لله كنت، الحمد لله كنت في البلاد jamais اكسيت لي فيها في الخدمه، كنت خدام الحمد لله. الحمد لله. في 2025، انا في 2025 قبل ما الثامنة هذه، قبل ما نجيب 15 jours، قبل ما نجيب من الحرقة هذه 15 jours، كنت حاب نحرق مع جماعة صحابي déjà des joueurs، حنا ما نقولوش اسامي ديالهم. كان عندي صاحبي voilà كيلعب بالو، هو ثاني ما استقتلوش، كان لعب في les équipes، لعب في ال nationale، لعب شغل انسان confiance، كانت عندي علاقة بزاف معاه. قال لي voilà، قال لي انا ثاني حاب نروح و قلت له انا و ça y est نحيتها من راسي، ما كانش حاب باش الحرقة شغل ça y est، شغل عييت اخويا تاتي، ضربه ما ضربه، ضربه ما ضربه، ضربه ما ضربه، بزاف. وقيت même لقيت روحي نكبر في l'âge وما درت والو، الناس تكون في l'avenir تاعها وكامل وانا مازالني نرجع l'arrière، فهمت كيفاش؟ شغل بزاف، شغل surtout هذه الحرقة شغل انا شغل تحطمتني. اذا حدا شغل كي نقول لك انسان يخمم في الحرقة ويديرها في راسه، والله غير كل واحد وزهرة قادر تعييك. باش توصل، انك توصل لهذيك باش تخرج من الجزائر ماشي سهله، والله ماشي سهله. وبعد كيفاش حتى قلعت؟ قلت لك هذا صاحبي، هذه ثاني خبطوني فيها، هذه صاحبي وخويا وكاع ونضلوا مع بعض في سيدي يحيى وكاع كلش. يا اخو قال لي نروحوا خاوه، نروحوا. كيف كيف. كيف كيف. قال لي نديروا غير شوية شوية ونروحوا هيبات. حطيت 40 مليون خويا زاتي، هذا قبل ما نجيب 15 jours. قبل ما نجي لاسبانيا ب 15 jours. هاي منا حسين هكذا نبعدوا على la lumière. ايوا راح كمل، وين حبسنا؟ حبسنا. قلت لك صاحبي voilà joueur في الثامنه. الثامنة. voilà. هاي تبع العزيز. راح كمل احكي، راح. voilà خويا تاتي، قلت لك. قال لي voilà نديرو هادي في هادي ونروحو. قال لي خاوه خاوه، قلت له d'accord. وزعما نحيتها من راسي، قلت لك c'est bon تلمو عييت وكاع وكلش. قلت كي جات هكذا وكاع وكلشي، هذا صاحبي confiance وتقدر تقول خويا، شغل بزاف عندنا علاقه، شغل حتى تنخلع، ما شغل ما عنديش توسويس منه ولا زعما parce que نعرف ال situation ديالو وهو يعرف ال situation ديالي، شغل كاينه كيما نقولوا الملح، كاين الملح كيف كيف. لا علينا، لا غير جا ليا، كنت في سيدي يحيى، عيط لي قال لي وين راك؟ قلت له في سيدي يحيى. جاني بال moto، عطيته 40 مليون. قال لي بربي ان شاء الله، قال لي ماهيش مطوله، قال لي شوف، قال لي يامات وان شاء الله نسهلوا على ربي سبحانه. شوف خويا تاتي، هو ما احنا السيد ما كيما يقولوا ما شفت منه الغدر. اسمعني مليح، t'imagines دوك تنخلع، دوك هنا تنخلع. شوف الزهر ما عنديش كاع، est-ce que زهر ولا ماهيش كاتبه ولا. نهار اللي كتب المكتوب باش نديماريو احنا، l'essence خويا، الموتور فتو بيدي. احنا من دواوده مارين، الناس دواوده مارين على بالهم الحكاية هذه كاع سمعوا بها. والله غير الموتور انا رفتو، حكمت الموتور رفتو معاهم باش من جابوا واحد البلاصة كانت ظلمه وكاع وكل شيء. هذاك الموتور رفتو خويا تاتي، حطيته في ال Berlingo هذيك ولا ال Partner، l'essence كان تما. قال لك دوك شوية نديماريو، كانت الوحدة هكذاك، الوحدة هكذاك، كانت الساعة الوحده تما. ça y est، علاش يكذب عليا السيد؟ الموتور l'essence كلش، الموتور فتو بيدي. après كي هبطنا، خي تعرف دواو دامارين، الناس اللي يعرفوا دواو دامارين هما راحوا. قال لك شوف نتوما ريحوا هنا في الكصب، هذه كانت واحد الكصاب وكاع واحد الغابة هكذا. قال لك حنا نكروشيو الموتور ونعمروا l'essence باش كون كتجيب باش الدولة على الدولة زعما وما يكونش هارج. قال لك كي نكملوا حنايا نعيطوا لكم. هما كانوا في ثلاثة في البحر وحنا نستناو. كانت معنا طفله 17 في عمرها، كانت طالعه معنا طفله النهار هذاك حتى غيت والله مريحين في 7 ولا 8 نستناو. نسمع الموتور، هذوك ثلاثة ولا اربعة اللي سبقوا باش يديروا راحوا خلاونا. هذه 2005 خويا، 2025 هذه خويا، والله غير راحوا خلاونا. انتوما فاش تشوفوا فيها؟ انا نزلنا هكذا، من بعد قال لك نسمع في الموتور هذاك وهذوك قلعوا سيبوا راحوا. بعد سبحان الله، هاي t'imagines هذه دي 2025 خويا. بعد السيد كي راحوا كاع كلشي، قال لك واحد يقول لك هما وواحد يقول لك لا لا. بعد عيط في التليفون ما يرفدوش في التليفون. بعد بشوية زاد عيط، ما بيش الخو ولا من عيط للسيد خو هذا اللي ديمارا معاه، قال لك باللي زعما الدوله. ومن بعد هذا اللي كان معاهم خوه، اللي خوه ديمارا وخوه كان معاه في البحر، بدا يقول له الدولة ومنا، بدا les gendarmes. بعد طفوا التليفون زعما comme quoi رفدوهم les gendarmes. تسمى les gendarmes. قالب. قالب قالب، داروا قالب. هذوك راحوا في ربعه ووصلوا خويا، وصلوا. هكذا. والله غير وصلوا. ثاني نهار بعد دازت العشية درتهم هذيك كزروخه ولا ديك دامارين. ديك ديك هاتهم باللي في ربعه ديماراو من تيبازا وكاع وكل شيء ووصلوا. صح، والتاسعه؟ هذه 2025. التاسعة بس صدقت لي خويا صاتي. لا صح. كي نقول لك والله غير جات الزهر، شغل هكذا من عندي صاحبي، حنا ما نذكروش الاسامي كاع وكل شيء، يعطيه الصحه، على بالو في l'histoire تاعي وعلى بالو كاع. قال لي حسين قال لك ما عندك شوية دراهم منا؟ قال لي على بالي باللي خبطوك وكاع وكل شيء. قلت له صاحبي راني مدمر déjà، راني تاني في الهبطه. قلت له يا ودي، قال لي والله غير سومه شابه، وقال لي تروح، قال لي بربي ان شاء الله غير تروح. قال لي نهار السبت هبط démarrer هكذا. قال لي ما نهدرش بزاف هكذا. خويا تاتي شغل ما كنتش مامن زعما تاع بالسبت، انا تلمو بزاف ça y est ضربه ما ضربه شغل. بزاف. بزاف، انا عييت نفساني. شغل قلت لك ودرت لي من حياتي هذه الحرقه، ودرت لي بزاف من حياتي. سنين هذه شغل t'imagines تخدم تتعب تنافيكي تطيح تنوض، ومن بعد في la fin يجيو الناس يديوهم لك بزاف. وانا كنت في راسي عانيت، شغل في راسي ما حبيتش لازم نروح. بعد après قال لي، قلت له voilà. المهم احنا من وهران، ديك الناس وهران. قال لي samedi تكون في وهران. قال لي تقلع، قال لي ما فيهاش هضره. قال لي سومه وسومه، ما نكذبش عليك سومه شو ماشي زعما وشنو كاين عفسه. هو قال لي كيما نقولوا موتور 75. بعد après فيها حكاية خلاف. المهم انا قلت له OK نهار السبت. بعد درتها في راسي، شوف جات جات ما جات كيما شغل ما خسر والو. خسرت déjà انا، شغل كاش حاجة عندي بقات نخسرها. هبط خويا الوهران، كنت في Alger وهران، ريحت بالسبت. كانوا عندي دراهم، جبت كالعادة جبت منا الحد. زبدت ثاني في l'hôtel. troisième jour نهار الاثنين، شفت عليها كيما دركا. نهار الاثنين قال لك سيد تخلصوا منا وكل شيء قبل ما تركب. عيط لسيد قال لي نضمن فيك. ما شغل بان لك واحد الوقت ما بلي خبطوني، بصح هذه خاطر ما خممتش. هاك الدراهم ديالك، والله ربي كتب لك حاجة وجاتني مسهله. ما انا مع نفسي شغل ما كنتش خايف على دراهمي، حاكمني stress وكاع وكلش. الوحدة هبطنا البلاصة اللي كنت وكي يقول لك بالدوشه في l'hôtel à l'aise، شغل ما كانش البلاصة اللي نتفهموا فيها. ضربت لي وحده، هبط تما، تلاقينا كاع وكلش. تلاقي السيد قال لك ليلة هادي démarrer. ديمارينا جوية 9:30 الليل. شنو كي شفت شغل تفهمنا واحد العفايس، قال لك شغل شالوتي منا. انا شفت ما دابري ما حواسش نركب وصاي. سفرات خطرة صح. اه والله غير ركبت خويا تاتي، ركبت وما كناش غاشي كدا وكاع وكل شيء وديمارينا. ايا ال guide بدا ال guide يحسب تاع l'essence. شاف قالنا l'essence ناقص. ال guide اللي معنا قالنا l'essence ناقص وحبس، حبس طفى الموتور. قلنا والله ما نرجع. هكذا. والله العظيم انا واش باش قلت له انا خويا تاتي دوك الله ماني عارف. هو على كل حال اذا كان في الحبس وكل شيء ربي يطلق سراحه، parce que هنا في la marine هنايا خدات اجراءات و normalement شدوه، سما ربي يطلق سراحه. على كل حال انا قلت لل guide ما نرجعش، والله العظيم خويا تاتي قلت له ما نرجعش. انا هو قال لي ما نرجعش وهما كانوا خايفين شوية. انا قلت له ما نرجعش، قلت لل guide ما نرجعش. هو ثاني قال لي ما نرجعش. كنا راكبين كيف كيف، أنا هو من هنا، هذوك سكتوا ما هضروا والو. ديمارينا مشينا على ربي سبحانه. مشينا مشينا مشينا، كي قريب نوصلوا هنا لاسبانيا خلينا نبحر. يعني شغل باش دوك ننصح، دوك نحكي حكيت على الحرقة وكاع، انا ما ننصح حتى واحد باش يجي في فلوكه. باش الشعور هذا، الحكاية هذا، وش راني نقول لك، ماشي معناتها هي سهله. c'est normal. انا دركا كي تقول لي كنت ترجع لفلوكه ما نرجعش، والله ما نرجع في فلوكه، والله ما نرجع. بس كاين حكايات الناس ما على بالهمش بلي فلوكه ركب بوطي. انا ما ننصح حتى واحد يجي في فلوكه، والله انا في 2025 غير تنصح. في 26. 26، 2026. انا في 26. تنصحني تقول لي تشوف يرجعوني، يقول لي ترجع في فلوكه ما نرجعش. البحر طلع لنا deux fois خويا تاتي. والله. والله غير والفلوكه قلت لك قيس قيس، ماشي زعما فلوكه ماشي تاع الصياده هذيك، وحنا في تاع الصياده وماشي زعما جديدة كاع وكل شيء. طيبة كاع. طايبه كامل، ربي هو الستار. وكاين معنا واحد جايب لي كابا، حكيت لك عليه الكابا، جايب لي جايب كابا معاه، كابا تاع قش. حسبته في الاول كاش على السكري. انا كي شفت هذاك السيد جايب كابا حسبته كاش على السكري ولا كاش وكاين محل وكل شيء. والله غير ركب معايا عنده كابا تاع قش. وركبها معاه، داها معاه. والله غير داها معاه. même هنا كي وصل la marine وكاع كل شيء يقول لهم l'original اريني original، ماشي فاهموا عليك. وهنا على بالك يجي ينحي لك كاع قشيك ويرمي لك كاع قش. قلت خويا تاتي طلع لنا البحر deux fois، mais لقيت ça va كان يسلكها، كان كسرت على الموجه. انا ما رقدتش خويا تاتي دقيقة ما رقدتش. ريحتو باش وصلت؟ 16 ساعه. صح خويا حسين، في الليل toujours كاينه ناس تشوف، الناس تتخايل، تسمع، وكش ما صرا انتوما؟ صرا والله العظيم حنا هكذا. انا قلت لك ما رقدتش، انا كنت حاكم كان ال GPS وكنت ندخل ندير في الضوء باش نشوفوا البوصله. la boussole. la boussole، باش نشوفوه. ايا من داك واحد يقول لك باللي طريق واش طوموبيل، يا ما كانش طوموبيل. يقول لك واش طوموبيل، والله sérieux. واحد جانا قلنا طوموبيلات طوموبيلات، نشوف ما كان حتى طوموبيل. واحد يقول لك طريق السريع هذيك، يقول لك الطوموبيل، واحد يقول لك راني شفت فلوكه وما كان والو. واحد بدا يعيط. هكذا. اقسم بالله. ما شفت حسين؟ والله ما شفت والو خويا. انا خويا تاتي كنت حاولت كيفاش نوصل برك، كنت ندعي في ربي سبحانه نوصل على خير. والله اللومبا هذيك من اللي بديت، شوف من اللي دخلنا، من خرجنا من وهران وانا شاده حتى وصلنا حتى مدارينا الصباح. وين واعرة بزاف خويا تاتي كي كنا في ال large وطحنا في المحيط الاقليمية. كانوا البابر الكبار، t'imagines حنا بابر وحده منا وحده من حنا رايحين، اي عاد الموجه تضرب الموجه تاع البابور الكبير ترجع علينا. قلت لك وحنا شغل كنا فلوكه كانت صغيرة وكانت قيس قيس، الفلوكه راح تقلب ما بقاش تقلب، حتى بداو يعيطوا كاع وكل شيء. من بعد حنا نقولوا ما تخافوش خويا ماشي سهلة. وكاين واحد شغل حتى عندنا نديروا لهم نحي عندنا تليفونات وعندنا نلوشوا لهم باش يشوفونا. t'imagines حتى ça va شوية هنا عندهم هذيك الانسانية. والله غير كاين زوج بابر غير على جالنا كي شعلنا لهم الضوء، parce que كنا حيقلبونا، كنا حنتقلبوا في البحر. même حتى l'équipe اللي كانوا معانا شغل كيما نقولوا تخلعوا. شغل بداو يعيطوا هكذا، شغل الماء بدا يدخل. موجه ضرب فينا منه وموجه منه، حصلنا في النص. هذوك واش داروا لنا؟ هذوك فتحوا لنا الطريق، عاودوا ملي كانوا رايحين كيما نقولوا رايحين بدلوا الطريق باش جزنا حنايا. Sinon ومن بعد après الصباح وصلنا جوايه 10 هكذاك 11 وصلنا كيما نقولوا اي كرطاخينا، حنا جزنا كرطاخينا، خرجنا في كرطاخينا. ما بقاش بزاف نشوفوا كرطاخينا كيما نقولوا، نشوفوا في ال port من بعيد هكذا نشوفوه بعيد شوية ويبان لك باللي قريب. خلصنا l'essence. وشنو الحاجة الواعره؟ الموج البحر عاد يرجعنا الله، ال courant عاد ترجعنا l'arrière، تسمى ملي يكون كرطاخينا نشوفوها كيما نقولوا قدامنا، عدنا نشوفوها l'arrière، عاد ترجع بينا ترجع ترجع. كاين واحد، هذه نحكيها لك، كاين واحد كان معنا واحد عمره واحد 50 سنه. حنا كي نوضنا الصباح في اللي كنا ما نشوفوش كل واحد ما كيفاش ما نبزوكا. انا كي الصباح شفت واحد شيخ كبير معايا، شغل قلت هذا الشيخ الكبير هذا واش يدير معايا انا هنايا؟ شغل نفسي مع روحي نحكي مع روحي، قلت هذا واش جابوا معنا هنا؟ 50 سنة راجل كبير، واش جابوا معنا هذا هنايا؟ كبير يبان كبير هكذا كاع وكل شيء فرطا. السيد هذا السيد كي كنا كي خلصنا l'essence وكاع هو اللي عيط la marine وهو اللي كان يهضر فينا espagnol. بالك واحد 3 سوايع، قلت لك البحر الفلوكه عاد ترجع واحد trois ال courant ترجع فينا واحد 3 سوايع، وهو يعيط وهو يعيط لهم وي insister، parce que علاش؟ La marine لازم تعطيهم الاحداثيات اللي راك فيها، النقاط، النقطة par exemple كيعود يسالك هاي كي imagine حنا كون ما جاش هذا الانسان معانا كيفاش راح يمدوا له حنا الاحداثيات وكاع. هذاك السيد اللي كنت انا حاقرو بالعين، الشيخ هذاك هو اللي منعنا، هو كان عنده expérience، هو كان ضرب 3 سنين في اسبانيا ومن بعد هبط في اوت، ريح شهر ما قدرش يريح في البلاد، عاود رجع. حكيت معاه. بلا كوارط وهبط. هبط بلا كواغط، عاود زاد حرق. قال لي ضربت شهر في البلاد، قال لي ما قدرتش، عاود رجع. قال لي رجعت لوهران، ضرب واحد الشهر في وهران يحوس يحوس، يا ربي سبحانه لقانا به. هذا هو اللي منعنا، parce que علاش؟ كانت الليلة الاخرى تاع ال calme والبحر غادي يرجع بينا الفلوكه قيس قيس، واللي كنا معاهم ما كانوش شغل الناس كيما نقولوا، راك تعرف اللي يحرق في الفلوكه ماشي سهله، لا يبات ثاني شوف تغلط راحت الفلوكه، تغلط غلطه برك، t'imagines طاحت علينا الظلمة كيفاش خويا؟ صح. ماشي سهله. ومن بعد جاو لينا من بعد بشوية واحد 3 سوايع ونص، عطيناهم هذيك الاحداثيات والنقاط وكل شيء، ضموا هنا la marine. يعني السيد هذاك بارك الله فيه وربي سبحانه، ونقولوا السيد هذا خرجنا. من بعد جات la marine، كي عادوا جايين ما جاوش لينا direct، هما كي خرجوا من ال port وكاع ما جاوش direct لينا، داروا دوره كبيرة recyclage هذاك باش جاو عندنا. حتى قلنا جاو عندنا هما في الوقت قدروا يجوزوا عندنا. قول لي علاش؟ لازم هما لازم شغل يامنوا ومع بالهم باللي رانا حنا هذوك اللي حاصلين، فهمت كيف؟ واش هو لازم يضرب يامن المنطقة قليل هذيك كيما العسكر شغل recyclage. فهمت كيفاش؟ الحمد لله شغل زدت على خير كما يقول لك. من بعد جاو رفدوكم. جاو رفدونا، هبطونا بتنا. فرحه. والله غير شوف اخويا تاتي، شغل يعني شغل الحكاية هذه شغل حقيقيه، شغل واش جوز هذا complet ولخبيط وكاع وكلشي، بلا ما نحكي لك على dossier visa. سييت فيزا كل 6 شهور ن demander visa، ما كاين والو، ونشري les dossiers وندير منه كاع des escrocs هذوك اللي يقول كاع كذابين، فهمت كيفاش؟ خطاب recommandation زعما تاع البرلمان وكاع وكل شيء وما مدوليش، فهمت كيفاش؟ تسمى كل شيء يكذب. ربي سبحانه وتعالى يكتب لك حاجة خويا تاتي راح تكتب لك. ومن بعد في ال centre شحال شدوكم؟ انا ريحت ليلة واحده. ليلة واحده. ما تلقوكم. بعد تلقونا. بصح واش من جهة حكموكم انتم؟ حنا حكمونا في كارتاخينا. في كارتاخينا حكموا ال guide، ال guide شدوه، كانوا les vidéos، كان اللي صوروا les vidéos، حكموا واحد معنا mineur، ال mineur هذاك بقاو عنده les vidéos directement شدوه. تسمى نصيحة حنا ما ننصحوش بالهجرة وكل شيء، ما نكون نسبه في الناس وكامل، ماني نصيحة للشباب ولا اي واحد خويا. انا ما ننصحكمش باش تجيو في بوطي، انا قلت اخويا تاتي انا ما ننصحكش انا والله شوف ترجعني للبلاد وتقول لي رجع في بوطي، والله ما نرجع في بوطي، فهمت كيفاش؟ ماشي ساهل البوطي وماشي حاجة normale. دوك كي تهدرها هكذا بالفم وكي تكون عايشها ماشي normal. كيف كيف، ماشي كيف كيف خويا، شغل t'imagines حاجة صغيرة في وسط بحر كبير، البحر خويا. ربي سبحانه الحمد لله كتب لنا عمر جديد، حنا قلنا كتب لنا عمر جديد، فهمت خويا تاتي؟ شغل يسمى éviter يصوروا، éviter يصوروا، ما تصورش كاع خويا، راك جاي تجيو في امان الله باش كي تخرجوا. دوك علاش؟ والله هذيك السيد منك يجي في بالي تجوز مع كاع الطريق. وصل وعم بالك كي خلصنا l'essence هو ما كانش حاب يدخل اصلا. حنا كانوا بابر تلاقينا بابا كي خلصنا l'essence ما كانش حاب باش على بالو بلي راح يشدوه. فهمت كيفاش؟ قال لي كاين ناس، هو كان يهضر هكذا معايا، قال لي كاين ناس شافتها وما عاشتهاش. تسمى وصل وشافها وما عاشهاش، شغل حس باللي راح يرفدوه وكل شيء. فهمت كيفاش؟ شغل جازت على خير الحمد لله. وبعدها من كارتاخينا منين جيت؟ كارتاخينا جيت مورسيا، جيت اليكونت عند خويا امين. يعني ما نكذبش عليك خويا تاتي، انا شغل dès troisième jour بديت خدام الحمد لله. الحمد لله. والله troisième يعني كاين خونا امين القرا يعطيه الصحه، عيط له في التليفون منا premier jour ريحت 2 jours عند صحابي هنايا، كان عندي صحابي هنا في اليكونت. باش عند troisième jour عيط لامين، امين voilà تلاقيتو اليوم الصباح، قال لي دوك تبدا الخدمة درك. قلت له OK، بديت نخدم الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، يعني يعطيه الصحة امين القرا يعطيه الصحة الصحة. Oui voilà. اخو والله هكا جوزت يا صاحبي. جوزنا عطينا حنا. شي نصيحة هكذايا. والله كاين جوزنا من بزاف. جوزنا، شوف même في البلاد والله غير جوزنا même في البلاد. دوك انا كي نحكي لك هكذا شغل بالك، شوف حنا نقولوا toujours حنا كل واحد وكيفاش عايش، même في البلاد ماشي سهله. دوك انا كي نحكي لك هكذا شغل ما يهمش مهابل باش les jeunes دركا. انا بالنسبة لي واحد عايش في البلاد وواحد زوالي شغل والله غير صعيب باش يعيش في البلاد خويا تاتي، صعيبة بزاف. خدرتو ما تمشيش، الناس حقاره بلي شغل دوك واحد يقول لي صافي même تكون عندك شخصيه، mais بصح même البنادم بنادم كيما يقول لك الانسان، شغل الناس كيما يقولوا عاد تمشي القوي ياكل الضعيف في البلاد، القوي ياكل الضعيف. هو الانسان حب يعيش bien، يحب ما باش عنده بيت حب يوصلو في البلاد، راح تلقى صعوبات، راح تتلقى كاين اللي يكسرك، كاين اللي شغل البلاد ماشي سهلة ثاني الواحد زوالي، والله ما هي سهلة شغل voilà شغل انا باش نقول لهم par exemple ما تجوش ولا نقول لهم يجوا يسيو، اي انسان اي واحد يشوف فيا، انا كانت عندي تجربه الحرقة هذه وكل شيء، انا دراهمكم ما تمدوهمش. par exemple ما نقولكش روح في بوطي دير فيزا خويا، لما انا كيما انا كنا صبرت 3 سنين ل4 ولما طميت الدراهم هذوك شريت فيزا وجيت à l'aise. فهمت كيفاش؟ parce que علاش ال risque هذا complet، الغربة ما تستاهلش ال risque هذا complet. كي تجي تفهم باللي ما تستاهلش. هنايا شغل راك تعرف combattre حنا دوك باش تهبط للبلاد وكل شيء ماشي وقتها باش نهبط للبلاد. جيت هنايا تكون avenir ان شاء الله، ربي سبحانه هو اللي توفيق من ربي سبحانه، الانسان يتكل على ربي. والحراق الله يقول لك الحراقه كاع وكل شيء، انا نشوف فيهم ما شاء الله راهم يصليو حاكمين طريق ربي. نشوف فيه بزاف عندي عباد حراقه نعرفهم، ينوض الصباح 4 الصباح ينوض يحوس على القوت ديالو و la discipline والله غير ما شاء الله. شغل par exemple يقول لك كاين فئة يقول لك الحراقه هم فاسدين عليها في l'Europe، ماشي كيما في البلاد. في البلاد كاين مليح ولا ماشي نحاير، علاش البلاد الثاني ما كاينش عباد ماشي ملاح؟ كاين عباد ماشي ملاح، انا ثاني كاين عباد ماشي ملاح، mais ماشي معناتها الحراقه ماشي. كاين حراقه ما شاء الله متربيين مثقفين قاريين des sportifs يديروا sport، ما خصهم والو والله غير شواكر. انا شوف نقول لك حاجه، شغل بالنسبة ليا انا سمعت هذه من قبل وزيد نقولها لك، الحراقه مجاهدين والله غير مجاهدين، sacrifier هنايا شغل بالك في العسكر، شوف في العسكر même ما تلقاش شكل توكلك كيما نقولوا المؤسسة العسكرية توكلك، الحبس المؤسسة كاين مؤسسة كاين توكلك، mais الغربة ما تخدمش شكون راح يمد لك؟ شكون راح يمد لك اخويا تاتي؟ راك عندك expérience عليا وانت على بالك الغربة كون ما تخدمش ما كاش اللي يوكلك وما كاش اللي يشربك وما كاش اللي يوقف معاك. سما هنايا صح رجال، كاين رجال ي sacrifier، سما ما لازمش نروحوا من السلبيات برك. حنا ثاني كيما يقول لك الانسان عاد بين كلمة انا ان شاء الله نحققوا، كاين حلم ولا كاين حاجة حب توصلها après الوقت و après le temps، لا بالك après نتلاقاو بالك نكونوا حاجه، بالك كيما يقول الانسان ي sacrifier باش يوصل لحاجه. سما ماشي كاع، bien sûr حنا ما جيناش هنا، كاين ناس وكاين ناس avancés خويا تاتي، يعني انت يعني اخي كاينه منها سما ما كاينش هذيك تاع حراقه وحراقه في الزهالين، كاين حراقه ما شاء الله. كاين c'est normal. مازال كيما يقولوا مازالوا كيما نقولوا ثاني حنا البلاد ثاني ما نكروهاش، حنا ثاني نحبوا البلاد، ما كانش حنا ماذا بينا لو كان نشوف لو كان لقيناها مليحة لو كان مريحين في بلادنا، وكيما يقول لك 1 2 3 viva l'Algérie، وشغل رانا à l'aise في بلادنا، mais كل واحد وين عطاتو الدنيا هذه خويا تاتي، فهمت كيفاش؟ Voilà حنا ان شاء الله الانسان كيدير bonne situation ان شاء الله يرجع للبلاد فهمت كيفاش؟ ما كاينش كيما البلاد هذه على بالنا فيها، mais لا غالب كل واحد وين كاتب له المكتوب ديالو خويا تاتي. والله ربي يحفظك يا خويا حسين، الله بارك الله فيك، راك حكيت لنا بالحلقة الاولى حتى لا Oui والله حتى لهناك في اليكونت، الله بارك الله فيك. فيك بارك. تزيد لنا تاوعنا ولا surtout هنا اللي راه في اليكونت la ville هذه مليحة. Oui والله غير حاجة الوحيدة انا عندي التسوية الجماعية justement تسويه. شوفوا كيفاش خويا تاتي، الحمد لله ربي سبحانه ما فيه غير الخير، يعني سنوات وكل شيء. انا عندي صاحبي هذا اللي كان نحن نحرق معاه في 2019، راح في 2019 وما كتبتليش، هذا اللي قلت لك باللي في البوطي، جيت معاه في البوطي اللي annulé في اخر لحظة annulé، عباك بلي تلاقيتو هنا في القنصله في اليكونت، والله غير تلاقينا. هو راح هو في 2021 ولا وقت كورونا وكل شيء، كنت رايح ما مكتبش. هاي 2026 رانا تلاقينا كاع وكل شيء. الحمد لله. والله غير تلاقينا. تسويه جماعية بزاف شابه، جات في وقتها كيما نقول، شغل حاجة مليحه. mais بصح كاينه واحد الحاجه، ان شاء الله كيما يقولوا رئيس الجمهورية عمي تبون، ان شاء الله يسهل لهم. كاين بزاف صحابي ما عندهمش passeport، ان شاء الله يسهل لهم في les passeports. والله بزاف مغبون، كاين بزاف مغبون، كاين عنده 6 سنين ما هبطش للبلاد. كاين هذه التسوية c'est occasion باش الناس دير. كاين الناس ما عندهمش passeport. انا عندي شحال من عندي واحد ثلاثة ولا صحابي يحكيو معايا ما عندهمش passeport وراهم يعانيو، شغل ما لقاوش تسهيلات هنا في ال consulat. ان شاء الله كيما يقولوا يسهلوا لهم. وثيقة خويا، هو هنا ماذا به يخدم وقته و même حتى ماشي يهبط البلاد باش يخدم à l'aise هنايا. يا خويا ان شاء الله يسهل لهم في جواز السفر. هذا واش غنقول، ان شاء الله يمدوا لهم كامل، parce que كاين بزاف خويا تاتي، على بالك باللي كاين بزاف en بلا passeport. سهله. C'est tout. هاد en بلا passeport، ان شاء الله يسهلوا لهم في البلاد وكامل يخدموا كواغتهم. ان شاء الله. وتسويه جماعية هذه شغل برك. ننصح ثاني واحد العباد راهم يسمعوا في les réseaux كاع باش يترافيكيو. هنا في اسبانيا ما كاينش trafic، هنا في اسبانيا بالك وبالك وال trafic خويا العزيز. هذا شنو؟ تزوير، هما كلش والتزوير. شغل بالك واحد يقول لك انا ندير لك padrón وتاع 5 شهور وندير لك طبقه تاع طبيب عندها 5 شهور. والله خويا غير تخلص الاولى والاخرى. هذه شغل نصيحه، شغل هذا ما كان. والمشاكل bien sûr المشاكل، هاد ال période الصبر، وشهرين ما بقاوش، كيما يقول لك شهرين تكون عاقل وكل شيء، دير الكواغا تاعك واللي حاب يبدل البلاد يبدل، واللي حاب يهبط للبلاد يهبط. هذه هي خويا تاتي. الله ربي يوفقك خويا. فهمت كيفاش؟ ان شاء الله. ان شاء الله، الله ربي يوفقنا. ثاني تسويه جماعية هذه فري حاجة مليحه، كما نقولوا فرصة العمر. واحد اللي عنده les preuves من قبل ديسمبر 2025، لا فرصة العمر خاوتنا، يجي لهنايا بلا مشاكل بلا والو. ربي يوفق الجميع ان شاء الله، ربي يفرج على جميع انسان. خونا حسين ادعي له تانيت، ان شاء الله يفريها اوراقه تانيت. ان شاء الله. وكاع تاعنا ان شاء الله يفريوها. ان شاء الله. جات هذه التسوية الجماعيه، ان شاء الله كاع يفريو اوراقهم. شغل occasion، انا بالنسبة لي كي جات occasion ما امنش déjà تكون عندك 5 شهور 6 شهور بك وقتك شغل. صافي اللي جا من قبل، 4 شهور. 5 شهور، c'est occasion. ان شاء الله يقولوا في ال début تاع افريل ان شاء الله يبداو يدفعوا، ان شاء الله يدفعوا. وكما يقولوا ان شاء الله، كما يقولوا ما نكونوش كما خطاي في ال consulat، شغل كل فوضى وكاع وكل شيء. كل شغل نكونوا calmes، فهمت كيفاش؟ ما نمدوا نظره مليحة للبلاد، فهمت كيفاش؟ ما خطينا من المشاكل والفوضى والعياط وكامل. قلنا الحاجة المليحه، الحاجة اللي حاب نوصلها لكم، ان شاء الله نمدوا. شوف احنا بالحراقه، يقول لك حراقه صح، جينا في بوطي وكاع وكل شيء، mais نمدوا احسن صوره على البلاد. شغل الانسان يمد صوره بلاد باش ما يبقاوش يعايرونا هذيك الحراق ماهوش مليح، نخسروها علينا، فهمت كيفاش خويا تاتي؟ وربي يوفقكم خاوتي، وان شاء الله كما يقولوا كاع اللي حاب يحقق حلمه واللي حاب كما يقولوا يفرح والديه، ربي يوفقك خويا العزيز. ان شاء الله يا رب، ربي يحفظك خويا حسين. ça fait plaisir خويا تاتي. والله راه plaisir حبيبي. عزيز. خاوتنا العزاز، ربي يوفق الجميع ان شاء الله، ربي يفرج على جميع انسان، سواء في البلاد سواء في ديال الغربه. تحية كبيرة كبيرة خاوتنا الحراقه وين ما كانوا. خاوتنا التسوية هذه والله غير فرصة العمر برك، شوية مشاكل نقصوا، هم يديروا المشاكل هادو غير خطيكم منهم باش هكذايا ما تشوتش روحك تاني. معليش قال ما سقطلكش في التسوية الجماعية هذه، ومازال قانون تاع العام يسير يدير padrón. ردوا بالكم وبالكم برك على الخبيط، الخبيط الخبيطه وداير حاله يا خاوتنا. antidate يقول لك زعما formation ترافيكي لك، هذه هي كاع ما تكزيستيش. ولا ريح فرنسا بعث لي غير passeport ندير لك padrón هكذا بلا ما تجي. هادو ما ردوا بالكم بالبزاف، surtout الوقت هذايا راهم يبروفيتيو ال maximum. وتحية كبيرة خاوتنا الحراقه وين ما كانوا، وربي يوفق الجميع. السلام عليكم.